من الجزء الناطق بالفرنسية في بلجيكا، توجد بلدة رونس الصغيرة، موطن أحد أشهر مربي الحمام في القرن العشرين، وكان اسمه موريس ديلبار. اسم سلالة ديلبار الشهير الذي نعرفه اليوم مشتقا بشكل أساسي من موريس ديلبار الذي خلف والده الشهير أوسكار في الرياضة، وحتى قبل مذبحة الحرب العالمية الأولى كان الاسم نشرة إعلانية شهيرة بين أخوية سباق الحمام الأوروبية. كان لديه ضغط طويل لا يهزم، والذي حقق نتائج رائعة، والتي كانت مساوية لتلك التي حققها بريكو ودورتي. حصدت عائلته من الحمام العديد من الانتصارات على مسافات تتراوح بين 400 و 700 ميلاً، خاصة لفترة 20 عاماً تقريباً بعد انتهاء الحرب، حيث واصلت العائلة تحقيق المزيد من المجد. كانت سلالته بارعاً في سباقات جبال البرانس في منزل السباق، احتفظت طيوره على رأس السباق، ولم تكن هذه الرياضة تغمرها أبداً نتائج الغرف العلوية بين عامي 1935 و 1940. وكان منافسيه الرئيسيون أبطالاً مع الحمام تربية نقية أو متقاطعة، مثال بيرلغندجي وديث وديلفين الكويري ودوزردون وما إلى ذلك، استخدموا جميعاً طائر ديلبور الخاص للتنافس معه. سلالة ديلبور غنية جداً بالفئة النقية، بحيث تتقاطع جيداً مع الكثير من السلالات الأخرى. اكتشف في هولندا وألمانيا مع جانسنز بعد الحرب. في الواقع، خلال الثلاثينيات والأربعينيات سمع معظم مربو الحيوانات فقط عن ديلبورز وهانسننز وباتمنز في هذا الترتيب، باعتبارها المصادر الرئيسية لنجاح سباقات الحمام. كان العامل الرئيسي لنجاحهم هو عبور بعض الطيور إلى العائلة من دور علوي للسيد ديل بيترز من باتي، ليس بعيداً عن ميكيل. وهكذا وضع أساس السلالة عائلة ديلبور قبل الحرب ومدخلات ما بعد الحرب من ديل بيترز. يجب أن يذكر مع ذلك أن الصلبان في ديلبورز كانت قليلة في هذا الوقت، ومع ذلك عند وصولها استحوذت سلالة ديلبور دي بيتر المتقاطعة على عالم سباقات الحمام، وازدهر النجاح ليس فقط للسيد نفسه، ولكن لمئات من التلاميذ من جميع أنحاء رياضة الحمام بأكملها. في عام 1937 فاز ديلبار بسباق ماراثون برشلونة، وبعد 10 سنوات تقريباً في عام 1948 فاز سباق برشلونة بنسبة 100% من ديلبار الذي تسابق به برلينجي الشهير. فاز العديد من مربو الحيوانات في جميع أنحاء العالم بمسافات أخرى، وفي الواقع سباقات أقصر. هذه النجاحات كثيرة جدا بحيث لا يمكن ذكرها، لكن الظاهرة برمتها عكست تأثير هذا الضغط الفريد على مجتمع سباقات الحمام العالمية. ما لا يعرفه الكثير عن موريس ديلبار هو أنه احتفظ بعائلة استثنائية من الأشياب. أحفاد جولدن جريزلز جعل العديد من مربي الحيوانات البلجيكي والألماني مشهورين بعد الحرب العالمية الثانية. خلال سنوات شهرته عرف العالم بأسره عن بطل العالم ليتل شيكر. ولد في عام 1932 سيطر ليتل شيكر على سباقات سنت فينسنت الوطنية. لقد حصل على 2-1 ناشونيل بالإضافة إلى 2-3 و4 و1-0 اتش ناشونيل خلال مسيرته في السباقات. ربما لم يكن الحمام الأفضل في السباق موجوداً على الإطلاق. في نفس الوقت تقريباً اشترى السيد ديلبار دجاجة من مربي حيوانات مجهول في منطقته، وفي عام 1934 قام بتربية المدقق الصغير مع ذكر زلهرن. وقد تبين أن أحفاد هذا الاقتران الذي عرف فيما بعد باسمه ديلبور كريزلز كانوا متسابقين ومربين استثنائيين للعديد من الطيارين المشهورين. أحد الأمثلة على ذلك هو الديك سوبر كريزل لهيكتور بيرلينجي. فاز هذا الديك 14 مرة في أفضل 100 عندما دخل في السباقات الوطنية لمسافة تتراوح بين 450 إلى 600 ميلاً. كان سوبر كريزل
نقياً بنسبة من ديلباور كريزل. من المفهوم في المانيا أن دجاجة الشيب الذهبي التي اشتراها توماس بيترز حملت ديلبار جريزل في عنقها. يعتبر الكثيرون أن هذه الدجاجة الشهيرة هي أفضل دجاجات تربية في العالم. وكان أحد أبنائها المباشرين هو بطل برشلونة الذي رزقه بيترز. هذا الديك الشهير المولود في عام 1970 وفاز بالمركز الأول لسانة فينسنت مرتين، وحلقت مسافة سباق تزيد عن 560 ميلاً. طائر بيترز الرئيسي كورتة بيك بلجيكا 1975 هو حفيد دجاجة كولدن كريزل، كما هو كلين مولينور أول حمامة أيس وطنية للمسافات الطويلة في عام 1977 وثالث حمامة آس وطنية لمسافات طويلة 1980. يمكن رؤية قوة شظايا ديلباور هذه حتى في جوس ثونز آخر بطل كبير، واحد ستيف بريفنشل اس بيجن كي بي دي بي، وهو أيضا من هذه العائلة. حافظ موريس ديلبار على علاقة جيدة مع بعض رجال الأعمال الألمان مثل السيد كارلو دوشالا ومستر كروتز ومستر هولاند، بالإضافة إلى كثيرين آخرين، وكان هؤلاء الرجال قادرين على شراء أطفال من المربين الرئيسيين والمتسابقين الأبطال من مستر ديلبار، وخاصة غولدن غريز ديلباريسي. لا تزال هذه كولدن كريزل ديلباورز تفوز حتى اليوم بجوائز وطنية جيدة جدا، خاصة من برشلونة ومرسيليا. في المانيا وجد أن غولدن غريزل ديلباريس عبرت بشكل جيد مع طيور يانسن وميول مان وبروندليرز وهوفكينز. كما يتفوق كولدن كريزلز في سباقات المسافات القصيرة في مضمار السباق الجنوبي الشرقي والشرقي خارج النمسا وبولندا. هؤلاء هم حتشكل دورات الريح خطورة كبيرة على الطيور بسبب الأميال العديدة من الجبال والغابات والعديد من الصقور التي يمكن العثور عليها هناك. بعض نقاط الإصدار الجنوبية الشرقية المعروفة هي فيينا وسانة بولن ولينز وكومارنو. يحتوي المسار الشرقي إلى بولندا على نقاط إطلاق بوزن وكارلتس وسوليسن وكراكتا وما إلى ذلك. يتم تربية هذه الطيور القائمة على ديلباور للتسابق على التضاريس الصعبة والفوز. طيور الجسر الشرقي هذه صغيرة إلى متوسطة الحجم وليست ثقيلة في اليد. يجب أن نعترف أيضاً بأن سلالة جان أوردن كانت منية على عدد من حمامات ديلباور وغيرها، وأن سلالة ديلباور قد أثرت على سلالات سباقات الحمام الحديثة الأخرى مثل جوس ثونز. في الواقع قام بيت دي ويرد بتزويد أوردن بديلباور الذي يقع في قاعدة سلالة لاترز. أما بالنسبة إلى سلالة العرش الناجحة فقد احتوى الكثير منها على جينات ديلبار. جلب ديلبار في النهاية العديد من الصلبان، لكن إجهاده من خلال تربيته ظل نمطاً ظاهرياً، وكان سلالة يمكن للعديد من مربو الحيوانات تحديدها بدقة شديدة على أنها عمل فنان رونسن. أطلق سلالة الحمام من ديلباور خيال عدد لا يحصى من مربو الحيوانات في جميع أنحاء العالم، أولئك الذين تسابقوا ونجحوا مع ممثلي عائلة ديلباور. تم تقديم ديلباورز إلى أيرلندا في أواخر الأربعينيات وأوائل الخمسينيات من القرن الماضي. من أوائل ماكينات الحلاقة التي حققت نجاحاً مع هذه الطيور كان بيل تروتون من بورتاداون مقاطعة أرماغن. لقد قدم ديلباور الشهير لأول مرة إلى شقته العلوية في عام 1962، ثم بدأت نتائج بيلز بالفعل في الارتفاع. سيكون من المستحيل تصنيف كل أفضل طيوره، ولكن من الجدير بالملاحظة أن يكون الديك الأزرق المتقلب رقم الحلقة إنيو 672885 الذي فاز مرتين في عام 1970 مع NIBE ضد الطيور الكبيرة جدا. ساعد ذلك بيل في الفوز بكأس مكلاكيدج لأفضل متوسط في جميع سباقات القنوات المتقاطعة باستخدام NIBE نقطة. ثم كانت هناك الدجاجة الزرقاء المتقلب التي فازت يونغ بيرد الوطني
من بينزانس في عام 1972، وكانت والدة الديك ذو الطرف الأزرق الذي تم خسارته في الحصول على جائزة قاعة الشهرة في عام 1979، وهي جائزة فاز بها الدور العلوي في النهاية مع ديل بور آخر في عام 1990. ومن أفضل الطيور الأخرى هي الدجاجة الزرقاء التي فازت بسباق دين دربي مع نيبي في عام 1977. ثم في عام 1978 فاز بي بأول طائر وطني يبلغ من العمر عاماً واحداً، وفي عام 1979 حصل على جائزة الطيور الوطنية الصغيرة KNFC من بينزانس مقابل 2918 طائراً، وحصل على أكثر من 1500 جنيه استرليني من أموال الجائزة. مع نفس الطريقة ولدت ديل بورز. يمكن إرجاع تاريخ الفوز بديل بورز في أيرلندا وطول عمره إلى أوائل الأربعينيات، وخلال 80 عاماً التالية لم يتم تمثيل أي سلالة أخرى من الطيور أكثر من تلك الموجودة في ديل بورز. لطالما كان جاذبية طيور ديل بار هي نفسها. إنهم يفوزون خاصة عند استخدامهم كأول هجين في العائلات الموجودة. في القرن 21 لم يكن هذا واضحاً في أي مكان أكثر من بلدان الشرق الأقصى في الصين وتايوان. السلالة اليوم هي عائلة الحمام رقم 1 في دولة الصين الشاسعة. في الواقع هناك جمعية وطنية لمربي الحيوانات في ديل بور في جميع أنحاء البر الرئيسي الصيني، وهو وضع لم تتخيله عائلة ديل بور في بلدة رينس الصغيرة في بلجيكا عندما أصبحوا مشاركين في الرياضة لأول مرة قبل أن يواجه العالم أهوال العالم الأول حرب. في الحقيقة ديل بار هو سلالة تمنسجها من الأساطير والأساطير، ومع ذلك فهي بحق تحتل مكانة مرموقة ضمن نزوة الحمام في جميع أنحاء العالم، باعتبارها واحدة من أعظم عائلات الحمام على الإطلاق. من الجزء الناطق بالفرنسية